بسألك، يقولون انك معرق بكود نشيل هم. من كود 4 اعرف انا يا عيال. لا لا لا، الامور طيبة، بغض النظر اهم شيء. ها متوعدينك شباب تفنيش. اهم شيء اللعبة enjoy. ها ما قبل بعد اكيد ما يحتاج. yep for fun. سالم. سامي يا حبيبي، تلعب كود من قبل ولا؟ والله احيانا، مو بدايم صراحة. الاكواد القديمة يعني قد لعبتها؟ ايه. يعني gamer انت بشكل عام ولا؟ لا لا. Ultimate Team شيء؟ باكجات. تعال تعال ينزل لي في الملعب. okay. ما نختلف في الموضوع هذا. اجل انا اتفاهم معك بال game الحين. هذه لعبتكم الحين، هذه لعبتكم. نتشرف والله نلعب معك ونتشرف نسولف والله معك. شرف لي يا حبيبي، الله يسعدكم. سالم. هلا ابوي. ال game بيكون بس سكين، مجهز كلاسيكين ولا باقي؟ كله تطعين ال game بيكون. يلا يلا، اهم شيء زي ما قلت لك، ها اللعب enjoy. ها enjoy، اي هذه. اي enjoy اكيد. تو تقول نزلنا بالملعب، تو تقول نزلنا بالملعب والحين تبغانا enjoy، ما فيه. ممكن نهدد. relax relax. بدا يطلق، قاعد يطلق. تحمست والله، معليش تحمست حسن، تحمست معليش. ما في، خلي الرجال، خلنا انا اشيله. بسم الله توني. رحت عن الثاني شباب. مين اللي فنش الثاني؟ انا فنشته ولا فنشني؟ كنت تفنشه وفزعت له. ليه خليني افنشه طيب. اصبر خلني اخذها. يمديك توقف من هنا. القوم حقت امس، حقت قبل امس قصدي. ايه ما لسه ال finish اللي قبل امس. انا اسف، انا اسف يا شباب، انا اسف. يا ساتر. دقيقة توني معفك. انا اسف والله، لقيت قدامي، انا اسف والله. ايش فيكم؟ قدرت تحط سالم؟ بطولة. سكين ولا عندك؟ تعال. والله ما أسف. ايش فيك موقف؟ ايش تبي نسوي؟ طيب نسولف؟ دحوم يا مراوغ يا سالم، ايش فيك؟ فنشني كفو. لا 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 لا. فنشت سالم يا عيال. دحوم ايش فيك علي؟ والله ما ادري. من اللي عصب يا عيال؟ واحد عرق. ما تسوي، ما تستخدم الرشاش. ما عندي، قلت لك والله ما عندي. ما عندي سكين سالم، عطني سكين. ركان ركان. ناويني ناويني دقيقة. لا والله شكرا. عليه. لا لا لا، ابغى افنش كنت. يلا توني باكل سكين، اصبر خلني اخذها. لا قاعد اذبح واحد عشان اخذ السكين. ابد خذ راحتك. معلش ما خله خله. خلي الرجال، انا فنشه. حوم والله مو بطولة، والله العظيم اقسم بالله. 17. ها؟ ايوه. في واحد طالع الثاني. هربوا. والله كنت ناوي افنش يعني. خلي الرجال. يا مبنق يا حسن. لا ما في بنك. انا بتمشى بال map. نسيت. لا مو لا. لا ايه. يلا. يا ما خربت والله، انا فنشت. كمل. انا فنشت. لا امجد من جاي انت؟ قاعد الحق على الحق واحد. لا ابغى فنشه. لا اسف. يا متحمس هدي شوي. دائما الاساطير تحت تلقاهم فادي. ما يموت الرجال مركبات. كم اخر عنك؟ مرتين. يعطيكم العافية على ال game يا شباب. الله استمتعنا والله. فيك الله والله. يسعدكم استمتعنا. يا حبايبي، الله يرضى عليك. بس للاسف والله انه ما معي سكين. ما في اي مشكلة. ليه ما سويت class؟ GG والله. والله GG. ما قصرت. ام القهر الرابع. يعني كلاسي ذا. Contacts. يا والله ما تجي ال knife بغت. يجي واحد من فوق. ناصر ناصر يو درج النكبة وسلم النكبة. يوه مر من عندي زي كذا. وينكم تكفى؟ يو يو القهر يو. يقلع ام القهر. طيب في واحد فوق الله يداري ركان. خلني اذبحك تكفى. راح يطلق ورا واحد قدام. GG. امجد ليش ما خليتني اخذ مركز ثاني يا اخي؟ خامس. GG والله comeback يعني في نهاية ال game. قبل الاخير. اي والله GG. عنده دحوم. والله معليش يا شباب شوي عرقت يا شباب. GG والله. انا في ذا ال game قاعد العب ضد واحد بس. والله اني ضايع مرة. سعودي بال launcher بال shotgun بكل الاسلحة شالني. حسن طلقت عليه بقاله طلقه واحدة تركته قاعد يخبط الجدار. انا اقول خلاص اترك الكورة، تعال حول خليك gamer، خليك streamer. صعبة. لا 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 خليك streamer والله نضبطك احنا بكل شيء، بس تعال. وفق ان شاء الله بكاس الملك ان شاء الله. ان شاء الله يا رب العالمين وياكم ان شاء الله. والله جد كثير لاعبين ترى يلعبون، نيمار اجويرو كل هذول يبثون يلعبون موجودين ان شاء الله. على الطاري سالم تدري ويلهامسون يلعب COD ويبث برضو على Twitch، قد مر عليك؟ لا والله الصراحة قبل فترة قد شفته يبث. ان شاء الله لنا لقاء قريب غير هذا ان شاء الله. حبيبنا والله نتشرف باذن الله. الله يسعدكم الله يسعدكم يا رب. هتسخن المرة الجاية ها؟ لا لا ما عليك، حبه حبه، اصبر علي بس انت. المرة الجاية انا اللي بقول لك يلا سكاكين. فكرت بيوم من الايام تبث؟ لا والله الصراحة. فرصة حلوة انك تتكلم مع الناس يعني متابعينك وكذا. بالعكس انا والله الود ودي كل يوم الصدق، بس انت شايف والله ما في وقت مرة نهائيا. الله يعينك. يعني يلا يلا. الله يعينك والله. اي والله. صدقني على المستوى هذا بتيجي تكسر الدنيا. تكسر الدنيا بال COD وبالدوري والملعب. دعواتكم انتم بس والامور طيبة. كل التوفيق يا رب. الله يوفقك وياكم ان شاء الله يا رب العالمين.